السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم في فيديو جديد. فيديو النهاردة انا مش بس جاية اكلمكم عن الاجازة معرفش ايه، انا جاية اكلمكم عن كل حاجة ممكن تشغل بالكم، وهكمل بقى في الفيديوهات الجاية من كومنتاتكم. هنعمل سلسلة عن الكليات في اقرب وقت باذن الله، كملوا الفيديو ده للاخر، اكتبوا لي كل كومنتاتكم وان شاء الله هلبيها فيديوهات خلال الفتره الجايه. بس اول حاجه، هل فعلا نتيجتنا زي اللي احنا حسبناها؟ هل زي ما انا راجعت مثلا هي دي كانت نتيجتي في اخر السنه؟ خلوني الاول اعرفكم انا راجعت ازاي ونتيجتي طلعت ازاي. اول حاجه، انا جيت من العربي لقيت فيه اجابات كتير جدا على النت، والعربي والاحياء بالذات لو انتوا علمي علوم هما من المواد اللي لما بتراجعوهم عمرهم ابدا ما بيكونوا نفس النتيجه اللي انتوا حسبتوها. في اجابات كتير قوي بتبقى من وجهه نظر الوزاره، حتى مش اجابات منطقيه، يعني ممكن انت تكون مختارها غلط في وجهه نظر المدرس بتاعك حتى، وتلاقي الوزاره هي دي نموذج الاجابه بتاعتهم. ففعلا ساعات كتير جدا في العربي والاحياء بالذات نموذج الاجابه بيبقى مختلف، فدول طلعهم بره حساباتك. ممكن الكيمياء، الفيزياء، الانجليزي بالذات، الانجليزي بيبقى بالظبط زي ما مثلا نموذج العمالقه اللي هو نازل ده هو بالظبط زيه، مش هيختلف كتير عنه الا لو مثلا في سؤال محير في القطعه او حاجه. فيزياء، وانا ما كنتش مصدقه حرفيا ان انا فعلا كان في سؤالين في الفيزياء كنت محتاره في اجابتهم، وكنت حاسه ان الاجابتين صح، فاخترت اجابه خلاص، قلت خلاص بقى يعني مش هقعد اشغل بالي ما دام هما الاجابتين صح. وطلعت حسيت ان هو كده غلط، حتى كان في الاجابات في مدرسين عاملين اجابات تانية وفي مدرسين عاملين اجابه زيي، فنقصت لنفسي 3 درجات في الفيزياء عشان كان في سؤال بدرجتين وسؤال بدرجه. فساعتها الوزاره حسبت الاجابتين صح، ودي كانت بالنسبه لي معجزه حرفيا. وتاني حاجه في الكيمياء برضو كان في سؤال مقالي اتحسب لكله صح تقريبا. في حاجات كتير كده بتبقى ايه بتتحسب لكله صح، او بتبقى ايه اجابتين صح. اما الاحياء فتبقى مختلفه تماما، في مدرسين حسبت معاهم انها ناقصه 4 درجات، في مدرسين حسبت انها ناقصه معاهم 14 درجه، في الاخر انا نقصت 9 درجات ونص في الاحياء. فبجد الاحياء ما تحسبوهاش خالص لانها مش بتيجي اصلا زي حساباتكم، ممكن تبقى مقربه شويه بس ما اظنش ان 4 درجات قريبين ل 9 درجات ولا حتى 14 درجه قريبين ل 9 درجات. لو انتوا كنتوا اوريدي راجعتوا خلال الامتحانات بعد كل امتحانات كنتوا بتيجوا تراجعوا، الغوا العربي والاحياء من حساباتكم، وباقي المواد ممكن تكون قريبه فعلا للحسابات اللي انتوا حسبتوها. فكره انه لما اجابتين يتحسبوا صح، او مثلا اللي بيصحح المقالي يتغاضى عن نقطه مثلا انت غلطان فيها، او مثلا سنه 2024 لما في ناس اترفع لهم درجتين، فمثلا اللي كانت طالعه الثانيه على الجمهوريه بقت هي الاولى، وغير كده في ناس كانت جابه كليه بقت جابه كليه ثانيه. فكل ده فرق مع ناس كتير. دي بتيجي بالدعوات، انا بجد شايفه ومؤمنه ايمان تام ان دي دعوات ناس ان هي توصل للكليات اللي هي عايزاها. انا شايفاها مش بس هتحسن نفسيتكم، كمان هي بجد هتفرق قوي في نظرتك لنفسك. هتفرق ان انت لو لا قدر الله مجموعك مثلا ما جابش الكليه اللي انت عايزها، هتخليك باذن الله قادر ان انت تختار الكليه التانية اللي مناسبه لاهتماماتك. هي فكره ان انا، ودي انا هتكلم عنها وانا بعمل فيديوهات عن الكليات الطبيه، ان انا لو مثلا هتكلم عن كليه الطب فهتكلم عن كليه الطب بمجالاتها، مجالات الشغل بتاعها، المصاريف بتاعتها وكل حاجه، وهتكلم عن مجالاتها والتخصصات بتاعتها، وازاي تخصصات الطب دي ممكن تبقى برضو اخصائي فيها من كليه تانية. يعني مثلا احنا عندنا في طب في دكتور نفسي، في برضو اخصائي نفسي من اداب قسم علم نفس، في برضو مثلا دكتور الاشعه، في برضو اخصائي اشعه من كليه علوم. دي بتبقى حاجه حلوه قوي ان انت تدي لنفسك فرصه انك تحط بلان A وبلان B. انا مثلا كنت حاطه لنفسي بلان A ان انا هدخل طب، ما دخلتش طب هدخل علاج طبيعي او صيدله. ما كنتش حاطه طب اسنان لان انا اختي في طب اسنان اوريدي، وشايفه ان مصاريف طب اسنان كتيره قوي، وفي مقابل ذلك التكليف مش احسن حاجه لطب اسنان، او بمعنى اصح اتلغى اصلا السنه دي اللي اتكلفوا لحد 80%، لحد اللي جايبين خلال ال5 سنين 80%. فده طبعا بتبقى حاجه صعبه شويه، وكل سنه بيصعبوا التكليف عن الاول في طب اسنان، فانك تصرف كل المصاريف دي في الاخر مش هيجيلك العائد بتاعها، مش حلوه الصراحه. لو شخص مثلا ملوش اهتمام قوي بطب اسنان او مش مهووس بيها، انا بالنسبه لي ما كنتش مهووسه بطب اسنان رغم ان اختي فيها، وكنت حاسه ان هو يعني بيبقى عندي فضول ان اعرف الادوات والحاجات دي، بس لا ما كنتش مهووسه بيها خالص. فكنت بقول لنفسي يا اما طب بشري، يا اما علاج طبيعي او صيدله، يا اما
حاسبات بعدها تمريض عادي جدا، فبتحدد على اساس حاجات كتير جدا هنتكلم عنها باذن الله في فيديوهات الكليات. فدي تاني حاجه، انك تعمل بلان ايه بلان بي. دي حاجه هتخليك مطمن جدا، مش هتخلي عندك فكره خوف او اللي هو الدنيا تتسد في وشك بس لمجرد انك ما جبتش كليه معينه. وخلي بالكم يا جماعه، انا والله عندي اصحاب من كل الكليات، كل الكليات حرفيا، وده يعني حاجه فتحتها لي السوشيال ميديا، ان انا بقى عندي اصحاب من كل الكليات. كل الناس اللي كانت متابعاني هي دلوقتي اصحابي. فعندي حرفيا علوم التغذيه، حتى الكليات الجديده انا عندي ناس كمان بره مصر، حرفيا في روسيا وفي ليبيا. مش بقول لكم انا عندي اصحاب، بس الفكره ان هي انا بقيت عارفه الناس ديت، فبقيت عارفه انه ما فيش حاجه بتنتهي، يعني الثانويه مش نهايه اي حاجه. الناس دي بدات حياه جديده، الناس ديت في منهم اللي راح درس الحاجه اللي بيحبها بره مصر، وفي منهم اللي راح درس حاجه تانية بس برضو مستمتع بيها. ده بس يعني تنويه انه الحياه مش بتنتهي بعد ثانويه عامه ولو ما جبتش المجموع اللي كان نفسك فيه. لانه برضو خلي بالكم، انت ممكن تكون عامل اللي عليك 100%، عامل اللي عليك اللي هو انا مذاكر حلل كتير جدا، وتبقى النقطه اللي انت غلطت فيها هي النقطه اللي انت مراجعها كتير، مش لانك قصرت ولا اي حاجه. تقصيرك حتى ممكن يكون في فصل انت مقفل النقطه بتاعته في الامتحان، والشاهد من ذلك ان ربنا قدر لك الحاجه دي علشان توصل لحاجه تانية خالص او لكليه تانية هي الخير ليك. كانت نقطه اتكلم عنها خلال الفيديو ده، ويعني ده لو حد مكمل الفيديو اصلا، ويا رب ما يكونش بفكركم بحاجه فيها تروما. بجد انا نفسي اكون صاحبتكم في الكليه، اكلمكم عن كذا حاجه، يعني اتوسع اكتر. انا بجد يعني كنت هدفي كله من محتوى الثانويه عامه هي ان انا اكون صاحبتكم خلال الرحله فقط، لا اكثر ولا اقل. عشان كده حتى لو مثلا ما كنتش بقدر اعمل فيديو، كنت بنزل بوست معسكر، يلا معسكر وما اعرفش ايه. فده هدفي كله من الفيديوز ده، ان انا اكون صاحبتكم في الرحله. فباذن الله نكون برضو صحاب في رحله الكليه. اول حاجه بالنسبه لفكره الدعاء يا جماعه، الدعاء بيغير القدر. فانت لو مش مؤمن من جواك ان الدعاء ممكن يغير قدرك للاحسن، زي ما قلت لكم قبل كده، الدرجات اللي اتحسبت للكل صح، الدرجه اللي اتحسب مثلا الف وب الاثنين صح، دي حاجه بجد هي من صور تغيير القدر علشان في ناس معينه توصل لاحلامها. فادعي كتير قوي خلال الفتره دي. هتدعي ازاي؟ اول حاجه استغل اوقات الاستجابه بتاعه الدعاء. اوحش حاجه بعد ثانويه عامه ان الروتين الديني اللي انتوا كنتوا عملتوه او حاجات كتير قوي انتوا وصلتوا للثانويه العامه مش هتدركوا ان الثانويه العامه بنيتها فيكم. سواء فكره الالتزام، سواء فكره ان انتوا بقيتوا مثلا مش بتتابعوا السوشيال ميديا كتير، سواء فكره ان انتوا حتى لو انتوا حاسين بالذنب ان انتوا ضيعتوا وقت على السوشيال ميديا، انتوا تكتشفوا انه اللي ضيعتوه ده ما كانش وقت حرفيا بالنسبه للي جاي. فحاولوا ان انتوا تحافظوا على الحاجات الحلوه اللي بنيتها فيكم الثانويه العامه. زي برضو علاقتكم بربنا، دي حاجه مهمه جدا. فكره ان انتوا تصلوا قيام ليل، خصصوا ساعه قبل ما تناموا او قبل الفجر على قد ما تقدروا، زي ما قلت لكم في الثلث الاخير من الليل تقوموا تصلوا ركعتين بركعتين كده، واخرها تختموها بالوتر. كل سجده من الركعات ديت، لان طبعا اقرب ما يكون العبد لربه وهو ساجد، كل سجده من دي هتدعو ربنا. طيب ايه افضل سبل الدعاء؟ ان انت اول حاجه الثناء على الله سبحانه وتعالى. الثناء على الله ازاي؟ ان انت تفتكر كل حاجه حلوه ربنا جعلها في حياتك، سواء من نعم ظاهره، سواء من نعم في جسدك، الصحه، النظر، السمع، كل حاجه. حتى الاداء اللي انت اديته في الامتحانات مهما كان بالنسبه لك وحش، احمد ربنا عليه، زي ما يعني ربنا ما يقول في كتابه ولئن شكرتم لازيدنكم. فدي اول حاجه الثناء على الله. تاني حاجه وهي الاعتراف بالذنوب والتقصير. ثالث حاجه ان انت تصلي على رسول الله عليه افضل الصلاه والسلام، وافضل حاجه بالصيغه الابراهيميه. بعد كده اخر حاجه تبدا تطلب الحاجه بتاعتك. اطلب من ربنا يفرحك بالنتيجه، اطلب ان هي تيجي في عفو وعافيه، ومفيش اي حد من اسرتك ولا انت نفسك يحصل له حاجه ولا مرضيه ولا نفسيه. دي حاجه اذا ان ربنا ييسر لك حصولك على النتيجه بتاعتك، وما يكونش فيها اي عراقيل، وما يكونش فيها اي تبديل ولا اي حاجه. قدر ان ربنا ما يخليش لحد سلطان عليك. يعني انا دايما كنت بقول اللهم لا تجعل لاحد من عبادك سلطانا عليه، ان ربنا ما يخليش لحد سلطان انه يغير في نتيجتي. ان حد مثلا ظالم بيعلم المقال يعلم لي حاجه غلط وانا عاملاها صح. دي تالت حاجة، مش بصيغة معينة ومش بكلام معين، بس افتكروا كل جوانب الموضوع. لو في تقصير يا رب اغفرهولي، لو انا نتيجتي هتبقى وحشة بس عشان تقصيري فاغفر لي تقصيري واجعل نتيجتي حلوة. لو الكلية اللي انا عايزة اوصل ليها شر ليا اجعلها خير ليا وارزقني بيها، فرحني بالنتيجة، خلي اهلي فرحانين، خليها لي في عفو وعافية، واوصل للكلية دي في عفو وعافية. ابعد عني اي حسد او شماتة او حاجة وحشة، اجعل النتيجة تيجي ليا من غير معصية ومن غير معاصيك بعدها ولا اتغرب نفسي. اجعل النتيجة دي تكون خير
خير ليا وخير لحياتي القادمه. ادعوا على قد ما تقدروا. ولو الشيطان عمال يفكركم بالحاجات اللي انتوا غلطتوا فيها وان انتوا خلاص مش هتجيبوا مجموع، فبجد خليكم فاكرين ايات الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفره منه وفضل. دي ايه في سوره البقره. فعلا الشيطان دايما عايزنا نيأس، عايزنا ما نوصلش اللي احنا عايزينه. فانت هتخسر ايه لما تدعي ربنا؟ هتخسر ايه لما تتفائل خير باذن الله؟ انا عند حسن ظن عبدي بيه. فدي حاجات مهمه جدا ان انت تعملها في الدعاء. تالت حاجه، استغل اوقات الاجابه زي ما قلت لكم. اوقات الاجابه في قيام الليل بين الصلاه والاقامه، بين اذان العصر والاقامه بتاعته تصلي 4 ركعات قبل ما تصلي العصر نفسه، وتدعي فيهم ان ربنا يرزقك بالكليه اللي انت نفسك فيها. في كل سجده اصلا من الصلوات اللي انت بتصليها تدعي ربنا فيها. استغفروا على قد ما تقدروا علشان الذنوب من الحاجات اللي بتمنع استجابه الدعاء. على قد ما تقدروا صلوا على رسول الله عليه افضل الصلاه والسلام بالصيغه الابراهيميه. الصيغه الابراهيميه اللي هي الصيغه اللي احنا بنقولها في التشهد، اللي هي اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. ثالث حاجه، بدل ما تضيعوا وقتكم في الافلام وفي المسلسلات وفي الروايات الرومانسيه اللي كلها هتديكوا ذنوب وهتضيعوا وقتكم، ممكن تضيعوا وقتكم في حاجات برضو تكون حلوه وهتضيف لكم قيمه. اي حاجه بقى انتم مهتمين بيها، مثلا لو اولاد بتسمع عن الكوره ايا كان، انس اكشن في حلقات كتير جدا عن الصحابه وعن الرسول صلى الله عليه وسلم، في حلقات كتير جدا ممتعه على القناه بتاعته. برضو يوسف القط كان عامل سلسله عن السيره النبويه. احمد عامر، في ناس كتير قوي. انا كده في الشورتس برشح لكم حاجات كتير تسمعوها، بودكاستات حلوه جدا. لو بتسمعوا حد انتوا بتستفيدوا منه وهو بيشغل موسيقى، اقفلوا الموسيقى علشان ما تتعودوش على سماعها، وبعد كده تبقى سهله بالنسبه لكم ان انتوا ترجعوا لها. برضو دي حاجه جديده انا اتعلمتها عن احد الصحابه سيدنا انس بن مالك. كان في راجل يدعى ابا المعلق. الراجل ده كان من صحابة الرسول صلى الله عليه وسلم، ولكن هو كان بيتاجر بفلوسه وبفلوس ناس غيره. فالراجل ده كان ماشي في الصحراء وطلع عليه لص، فاللص ده قال ان هو عايز يسرق فلوسه ويقتله كمان. فقال له طب خلاص سيبني بس اصلي 4 ركعات وبعد كده اعمل فيها اللي انت عايزه. فبعد كده صلى 4 ركعات، وفي اخر ركعه وهو ساجد قال الدعاء ده: يا ودود يا ودود يا ذا العرش المجيد يا فعال لما تريد، اسالك بعزك الذي لا يرام وملكك الذي لا يضام، يا مغيث اغثني يا مغيث اغثني يا مغيث اغثني. وبتقولوا الحاجه بتاعتكم زي ما قلت لكم، الادعيه اللي انا قلتها لكم. بتدعوا ازاي؟ بتدعوا عن كل جوانب الموضوع، مش بس ان انت تجيب مجموع معين، لا انت تجيبه وانت في عفو وعافيه، وكل الحاجات اللي ممكن تؤدي للمجموع ده باذن الله. تالت حاجه، وبرده ما تنسوش ان انتوا تدعوا لاصحابكم معاكم. بجد والله حاجه جميله ان انتوا تدخلوا الكليه مع اصحابكم اللي انتوا بتحبوهم وتدعوا لهم بالتوفيق. دي حاجه مش هتنقص خالص خالص من استجابه دعائكم، حاجه بالعكس دي هتزوده كمان. فانزلوا كمان ادعوا لاصحابكم في الكومنتات، دي حاجه انا بحبها قوي، بحب اشوفها. فادعوا لاصحابكم، اكتبوا لي في الكومنتات كل اللي انتوا عايزينه. صلى الله عليه افضل الصلاه والسلام. وحاولوا ان انتوا تخرجوا تتمشوا، مش لازم ان انتوا تصرفوا وما اعرفش ايه وكده وتروحوا الحالات، لا. اسوأ حاجه بجد عملتها في نفسي بعد ثانويه عامه هي الحبسه في البيت، لان انا اصحابي ما كانوش بيخرجوا وانا ما كنتش بخرج مع نفسي، فما كنتش عارفه اعمل ايه. فحتى لو اصحابكم مش هيخرجوا زي اصحابي كده، حاولوا ان انتوا تخرجوا مع نفسكم. بجد ان انتوا تخرجوا وتتمشوا دي من اكتر الحاجات اللي هتحاول تقلل من الخنقه، وان انتوا شايفين الكتب قدامكم طول الوقت. لا، حاولوا ان انتوا تخرجوا كده وتروحوا عن حالكم. فبس مع السلامه.